يلا عبد الله، بعد نص ساعة نروح مشي. نظور وعلي عنده بس هاي جنطه وربع ما بجيبي دوم. ما تروح لعلاوي صاحبك وتصور وياه، وهاي خوي داينا. شو تقول، يعطينا؟ يعطيك. خش. مرحبا، انا علي. هاي هدى. اليوم اعلاننا على منتج الشعر والسلام. لا، شلون؟ هلا عبد الله حبيبي. بس مرة احكي علاوي. عبد الله. علاوي، جماعتي الثانيين رايح الزيارة 50، اريد اروح طريق الحسين وما اتردد، تخيل ولا تقول لي لا. لليوم؟ ثاني هسه 5 دقائق ارحم. الداوي، عبد الله راح يروح الزيارة اليوم مشاي، وانا وياك ما عندنا بس هاي ال 50 ما هاي الاعلان مال اليوم. عادي طيب. زين، يبقى انا وياك. زين، عوضنا بالاكثر ان شاء الله. زاير يعني الرجعه. وما عندنا بس هاي. اي عادي، الرجعة مثلا عيب فشل. حبيبي عبد الله، هاي 50. يحفظكم. توصل بالسلامة ان شاء الله. الله يحفظك. حبيب قلبي، الله يوفقك. انا علي. وانا هدى. انا وهدى اليوم. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا علي. كل هلا بيك. اريد اعلان. صار. هاي فلوس 100. تدلل وكذا.